نشا، حليب بودرة، السكر البودرة، ملعقة صغيرة نشادر، بيكنج بودر. اخلط مكوناتك هذه الجافة كلها كويس. الزبدة الدايبة، يلا باقي الزبدة. شو وقف الجمال ما شاء الله، حلا. احشي البسكوت هنا بس بشويش عشان لا يروح يوصل تحت ويطلع من الجهة التانية بشويش. المفروض البسكوت يكون بهذا الشكل، لكن انا ان شاء الله ما ابغى اسويه بهذا صراحة، ملل. هختار كل القوالب اللي هنا واستخدمها كذا احس. حاشيل الصينية زي ما هي وعلى الفرن. شوفوا الجمال ما شاء الله، شيء يتلج القلب. شوفوا نفذت كلامي بالتفاصيل، ما خليت في نفسي ولا شكل من الاشكال ما استخدمته. بالعادة يكون شكله مستطيل براس النشط معمل، لكن انا صراحة حبيت اغير الشكل، نفس مضمونه ونفس الطعم وكل حاجة بس يتغير. في ناس يضيفوا له مربى فراولة، لكن انا ما احب، هو لذيذ وهو لحاله بس اختياري. طبعا وريتكم كيف يتفت ويدوب كده، شيء هش مو طبيعي. خلصنا. بجد اتمنى تجربوه ان شاء الله تحبوه، وعلينا وعليكم بالعافية يا رب.